الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس وتولى. عبس وتولى. عبس وتولى. أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. أن جاءه أن جاءه الأعمى. الأعمى. أن جاءه أن جاءه الأعمى. الأعمى. وما يدريك وما يدريك لعله يزكى. يزكى. وما يدريك وما يدريك لعله يزكى يزكى أو يذكر أو يذكر فتنفع الذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما أكفره